السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم نهار جديد وفيديو جديد. اليوم جيت لكم بواحد la vidéo اللي كانوا جاوني تحت الطلب ديال العديد ديال البنات. جاوني اسئلة كثيرة البنات في هذا الموضوع بالنسبة للناس اللي بغاو يستقروا في فرنسا، اشنو هما الاجراءات اللي خصهم يديروا، وخصوصا بالناس خصوصا الناس اللي جايين من اسبانيا وايطاليا، اشنو هما الاجراءات الاولية اللي خصهم يديروا باش يستقروا في فرنسا. واليوم لهذا الموضوع كاين حدايا الزوج ديالي، هو اللي غادي يعطيكم، هو كيعرف احسن مني، يعني هو اللي غادي يعطيكم اليوم المعلومات كاملة ان شاء الله، وكنتمناو نكونوا فدناكم. وكما قلت يا خديجة، كاين بزاف، حنا كنعرفوا بزاف الناس ديال جيراننا والناس اللي كنعرفوا المعارف ديالنا وداك الشيء، ومن خلال التجربة ديالنا الشخصية والناس اللي كنعرفوهم وداك الشيء، حنا غادي نحاولوا باش نعطيو واحد المعلومات اللي نقربوهم باش يستافدوا حتى هما وداك الشيء. الناس اللي جايين من طاليان ومن اسبانيا اللي بغاو يستقروا هنايا في فرنسا، اول حاجة بعد يجي يدخل هنايا déjà قبل ما تكون عنده المهنة ولا تكون عنده شي حاجة كيعرفها بيديه ولا كيعرف ليها وداك الشيء مزيان باش يستقر هنا وداك الشيء، بعد يجي وين يجي هنا وداك الشيء vraiment يجي وداك الشيء يمشي يتقيد في l'ANPE Pôle emploi. ثانيا خاص تكون عنده déjà هذيك la carte vitale. La carte vitale مهمة بزاف، وباش تاخذها la carte vitale، باش غادي دير تاخذ carte vitale، باش ياخذها نعم ضروري يكون عنده 3 fiches de paie، يكون عنده ضروري، لان هذيك ضرورية، ما يمكنش يكون déjà خدم 3 شهور 3 شهور يجيب لهم ديك ضروري تكون الورقة اللي فيها بانه خدم، حيت بعد ال salaire باش كيتخلص، بعد تمشي عندهم la CAF la sécurité sociale تيطلبوها لك ضروري les fiches de paie، 3 fiches de paie زعما ضروريين. ومن بعد بغيت يكون عندك les 3 fiches de paie، un RIB و la photocopie ديال الحالة المدنية، le livret de famille. هادو كنهضر على الناس اللي عندهم الجنسية ايطالية ولا اسبانية، وهما اللي ما عندهمش الجنسية ما يقدرش يجي واقيلا، ما يمكنش ما يديروا معاهم والو، ولو يكون عنده شي عقد، ولو يكون عنده شي ضروري، ولا عنده عقد ديال الخدمة، عقد عمل ولا عنده عقد ديال الخدمة، هذيك ما عندوش شي مشكل، هذيك ما عنده حتى شي مشكل، زعما كاين يصايب وريقات ويلقى الخدمة ماشي. كما قلنا اول حاجة خصها تكون عنده جنسية، الجنسية ضروري. وفاش يجي لهنايا يمشي باش يستقر وداك الشيء. حنا غنهضروا على هذه القضية ديال السكن وهذاك الشيء غنجيبوها من بعد، باش يلقى السكنة كيفاش يلقاها وشنو الحلول وكيفاش ان شاء الله هادشي كله غادي نتقاسموا مع المشاهدين. كنهضروا بعد حتى كتستقر هنايا ان شاء الله وتلقى السكنة، اشنو اول حاجة كديرها؟ خاصك تمشي تقيد في ال Pôle emploi، المكتب ديال الشغل، ضروري تقيد فيه باش تقلب على خدمة وداك الشيء. ومن بعد تبغي تمشي la CAF وال sécurité sociale وداك الشيء وتاخذ la carte vitale، وهذيك لان مهمة، لان la carte vitale هي باش كتدخل ال système، كتدخل ال système ديالهم وداك الشيء، كتولي محسوب عليهم، كيعطيك واحد النمرة à vie حياتك كلها ما كتبدلش. وباش تاخذ هذيك la carte vitale خاصك ضروري 3 ديال les fiches، تكون خدام déjà 3 شهور، تخدم 3 ديال les fiches de paie، لانه كيطلبوهم لك بعد كتمشي عندهم كيطلبوهم لك ضروريين. وبعد تكون عندك les fiches de paie، تجيب لهم la photocopie ديال الحالة المدنية ديالك وديال وليداتك وداك الشيء، و un RIB و un justificatif ديال domicile، فيك واحد شي حاجة كتبين بان فين ساكن نتايا، العنوان وهذاك الشيء، باش يعرفوك انت واش ساكن تما في هذيك المنطقة ولا منطقة اخرى. Voilà هذا هو بالنسبة للبلاد اللي كان مقيم فيها قبل. لا هنا فاش كتجي فاش كتجي بحال دابا هنايا حنا في كاينين غيطلبوا لك justificatif de domicile فين ساكن هنا، فين ساكن، يقدر يمشي يكري ولا يقدر يجلس عند الناس، حيت حنا عرفنا حالات بانهم مشاو غير عند العائلات ديالهم وشدوهم حتى صايبوا. كاينين حالات السيد اللي كان مريح عند اختو والاخر هذاك الراجل حتى هو كان جاب وليدات، يعني كاينين حالات بزاف البنات اللي شناهم حنا هنايا وهادشي اللي داروا، كانوا جالسين غير عند الناس، ماشي بالضرورة تجيو تكري، الا لقيتو الناس اللي مساعدين معاكم العائلة سكنوا عندهم، على ما تدبروا على خديمه وعلى ما من العائلة كيعاونوكم ويوقف معاك، يعطيك السكنة ويوقف معاك ويشوف لك فين تسكن من بعد وهذاك الشيء مزيان. حتى هذيك ضروري الا عندك شي عائلة هنا، احسن حاجة ان عندك عائلة ولا صحاب. اللي غادي تستقر عندهم هذيك المدة حتى تصايب المسائل ديالك وريقات داكشي راه زوينة. ومن بعد شنو عاوتاني يديروا؟ ومن بعد كيمشيو يديروا الاجراءات ديالهم في la CAF، في les impôts، في الضرائب خصهم يتقيدوا في les impôts، خاصهم داك الرقم الضريبي وقيله. ضروري بعد كتقيد كيعطوك واحد تا هو واحد، ولكن هذا كله ضروري تكون عندك la carte vitale، حيت ب la carte vitale باش كيدخلوا كيعرفوك انت دخلتي معاهم داك ال système ديالهم، النظام دخلوك معاهم، فهمتيني. من بعد la CAF كيمشي la CAF، يمشي ال sécurité sociale، يشوف الحقوق ديالو. حنا غنهضروا عليهم هادو من بعد ان شاء الله. غادي يجي ثاني من بعد غادي نديروا اجزاء ان شاء الله باش نفيدوكم اكثر. la CAF اش كيعطيوك، اش خصك تجيب ليهم، اش كتستافد، كيفاش الطرق كيفاش تستافد مزيان، les astuces باش تعرف، فهمتيني. حيت كاينين les astuces الناس اللي كيعرفوا منين يدخلوا منين يخرجوا منين يطرقوا الابواب اللي واخا يكونوا مسدودين يتحلوا لكم البيبان، خاصك غير تعرف كيفاش تدخل ليهم، فهمتيني. هذا هو اللي كاين ضروري. حنا غنهضروا عليهم من بعد ان شاء الله هادو خديجة، فهمتيني ان شاء الله. دابا كما قلنا بالنسبة لهاد السيدة اللي كانت سعيدة من هنايا كنوجه لها التحية، اللي هي متتبعه وفيه للقناة، كنشكرك بزاف. وهذا الفيديو انا خصيصا درته لك سعيدة باش تستافدي منه، وحتى الناس اللي جايين ماذا بينا حتى هما يستافدوا من هادشي اللي حنا كنقولوا فيه. وحتى وبالنسبة حق الكرا، كاين الكرا، كاين الاعانات الاجتماعية ديال les allocations familiales. ما كنظنش انا خالد واش من 3 شهور كيعطيوهم الكرا social ولا حتى من بعد؟ si يعطيهم الى لقاو لك الحالة ديالهم خاص ضروري تعطاهم الكرا، يعطيهم دغيا كيعطيوهم. غير خاص كما قال خالد، كما قال الزوج ديالي، خاص بنادم يعرف يطرق شي ابواب، لان كاينين بعض المرات كيقول لك لا راه ما عندكش الحق في واحد الحاجة، ولكن الابواب كيفاش تطرقهم، كيفاش les astuces باش voilà خاصك غير تعرف منين تدخل، تعرف منين تدخل ليهم. كاينين حالات كيفضلوا، ماشي كيفضلوا، mais كاينين وحدين كيتساعدوا معاهم، كاينين وحدين ما كيتساعدوش معاهم. voilà. ومن بعد حنايا غادي نهضروا على السكن، على الاعانات الاجتماعية، على الخدمة كيفاش تخدم اجتماعيا، الخدمة الاجتماعية. كاينين خدمات ماشي خدمات عاديين، mais كاينين خدمات ديال الدولة الاجتماعية. ودابا ان شاء الله غادي ننتقلوا للمرحلة الثانية اللي هي ديال la CAF، les allocations familiales، الاعانات اللي كتعطي الدولة للدراري. كاين les allocations familiales ديال من à partir de deux enfants، جوج ديال الوليدات. اللي عندك واحد ما كيعطوكش، واحد ما كيعطوكش، خاص يكون عندك جوج ديال الوليدات والفوق. الا عندك مثلا جوج الوليدات كيعطوك 131.16 اورو. الا عندك جوج وليدات، d'accord. هاد الاعانات قبل من نهضروا على شي حاجة، الاعانات كيعطوهم باش تتعاون راسك، باش تشري للوليدات شي داكشي اللي بغاو، مثلا تخرجهم المستلزمات ديالهم، voilà تعاون راسك بهم، فهمتيني. المهم اللي عندك جوج ديال الاطفال كيعطوك 131، الا عندك ثلاثة ديال الاطفال كيعطوك 299 اورو. 299 الا عندك ثلاثة ديال الوليدات، بحال الحالة ديالنا حنا عندنا ثلاثة ديال الدراري، عندنا غير 299 اورو اللي كتعطانا من شهر شهر على الدراري، فلوس الاعانة ديال الدراري، les allocations familiales. voilà. ولا عندك اربعة كيعطوك 467، هذه كدومونديوها من la CAF. voilà كدير la demande في la CAF. ولا عندك اربعة الوليدات كيعطوك 467.25 اورو. 467 اورو. voilà اورو بالنسبة للربعه ديال الوليدات. وهي غادي كيتزادوا الوليدات، وهي غادا كتزاد. voilà كيزيدوك واحد ال pourcentage كتزاد. ودابا غادي نهضروا لكم على واحد ال complément ولا مكمل اللي كيعطيوه على les allocations familiales. كاين واحد المكمل قلنا اللي عنده جوج ديال الدراري غادي يعطوه 299، والتكميله شحال كيزيدوا؟ فهذاك le complément familial، المكمل العائلي، وهذاك اللي عندك ثلاثة ديال الوليدات كيعطوك 256 اورو. الا عندك ثلاثة. اللي عندك ثلاثة، واللي عنده جوج non ما محسوبش. لا ما محسوبش، ما كيعطوش ليه، كيعطو à partir من ثلاثة. يعني هذا المكمل اللي دويت لكم عليه ما كيعطيوش ملي كيكون عندكم وليد ولا جوج، non حتى كيوليو عندكم ثلاثة والفوق. voilà اللي عنده جوج وليدات كيعطيو غير allocation familiale، اللي عنده جوج مكمل ما عندوش مكمل non. واللي عنده ثلاثة والفوق كيعطوه المكمل العائلي، le complément familial. اللي هو مثلا عندك ثلاثة ديال الاطفال كيعطوك 256 اورو. 256 اورو زيادة. زيادة. واللي عنده مثلا اربعة تعطوه حتى هو ما كاينش زيادة كثيرة، حتى هو 256، ما كاينش زيادة كثيرة. Voilà. كنتمنى نكونوا شرحنا لكم مزيان هاد ال complément كيعطيوه زيادة على les allocations. هذيك خص يكون عندك ثلاثة، خص يكون عندك ثلاثة والفوق. Voilà، حيت الا عندك غير جوج عندك غير allocation familiale، c'est tout، ما عندكش plus que ça، فهمتي؟ ما عندكش اكثر من هذا الشيء. وخص يكون عندك ثلاثة والفوق باش يكون عندك واحد المكمل اللي هو كيكملوه باش تعاون ثاني العائلة وال famille، فهمتي؟ لانها nombreuse، فهمتي؟ حيت ما كتكثروا وما كيخص اعانات وخص، فهمتي؟ واللي بغيت نسول عليها واحد الحاجة اخرى حتى هي هذاك les APL اللي كيعاونوا ملي كيكون عندك الوليدات كيعاونوك في الكرا. شنو هو على حساب واش خدام واش ما خدامش؟ ضروري كما قلت لك، ضروري كيشدوا يشوفوا واش خدام ولا ما خدامش، شحال كتربح في ال salaire ديالك، شحال نتوما في الافراد ديال العائلة، شحال نتوما شحال من كتعيشوا في هذاك البيت، فهمتي؟ شحال نتوما، وتما هما تيبازيو على هذاك، تيديروا واحد العملية حسابيه ديالهم وتيعطيوك هذاك المبلغ اللي كتعاون به تا هو في السكن وداكشي اللي غنهضروا عليه من بعد، لانه هذاك المبلغ اللي كتعطيك l'ACAH وداكشي الا كنتي في سكن مثلا اقتصاد اجتماعي هذاك عنده حساب اخر، ولا كنتي في ال privé في الخاص عنده حساب اخر، غنهضروا عليه من بعد ان شاء الله. كيف ما قال لكم الزوج ديالي غادي ان شاء الله غادي ما غاديش نطولوا عليكم في هذا la vidéo، غادي نجيبوا لكم من بعد فيديوهات اخرين غادي نشرحوا لكم كل حاجة وبوحدها. كنتمنى الا عندكم شي اسئلة خليوها لينا في ال commentaire باش نعرفوا الحالة ديالكم كيفاش دايرة، باش نعرفوا حنا كيفاش غادي نجاوبوكم عليها. Voilà، اللي بغى مثلا يعرف شحال مثلا بغى يخلص في الكرا ويعطينا المعلومات، شحال هو افراد العائلة. Voilà، يعطينا غير المعلومات عليه وشحال عنده خدام ولا ما خدامش، فهمتي؟ وانا وحنا شحال عنده ديال الوليدات، غير باش نعرفوا حنا الحالة، حيت كما قلت لكم قبيلة كل واحد والحالة ديالو، كل واحد والحالة ديالو، باش نعرفوا حتى حنا كيفاش ملي نكونوا كنقلبوا كنديروا بحوث ولا سبحان الله الحالة ديالكم تكون بحال الحالة ديالنا نقدروا نفيدكم اكثر، نفيدكم اكثر. ومن بعد غادي نعطيكم كما قلت لكم les astuces باش في الخدمة، لان ضروري هذيك واحد في الخدمة باش تلقى ال permis فابور، تخلص في permis فابور، تخلص قول فابور. عرفتي هنا الا بغيتي تخلص غير ساعة ديال ال permis وقيلا اكثر من 42 اورو للساعة، حيت ال permis مهم بالنسبة اللي ما عندهمش. ولا نوريكم واحد الطريقة اللي الدولة كتعاون، Voilà الطريقة اللي تما فابور. ان شاء الله هادشي كامل كما قلت لكم غادي نجيو في la vidéo الجاي ان شاء الله. وكما قلت لكم الا عجبتكم هاد la vidéo وحسيتوا براسكم بانها فادتكم شوية، خليو لينا الاسئلة ديالكم كلها في les commentaires باش حنا نعرفوا كيفاش نجاوبوكم ونعرفوكم اشنو هو اللي بغيتوا تعرفوه نتوما، باش نتوما تسهلوا علينا حنا ياك باش نعرفوهم اشنو بغاو هكا باش نجاوبوهم عليه. Voilà، خص الطلب باش يكون العرض باش تعرف اش الحل، باش تعطيهم حتى الحل المناسب، لانه القوانين ديال فرنسا راهي بزاف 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 ومتعددة، يعني راه ما تقدريش تحصيها، مختلفة من شخص لاخر كما قلنا، من عائلة لوحده اخرى كيكون اختلاف. Voilà، وكاين اللي تيقول لك لا انا مشيت ما عطاونيش، تقدر تمشي غيعطيوك. حنا هادو اللي بغينا نبينوا للناس باش حتى هما يستافدوا وحتى هما يسهل عليهم الله. هاد الناس اللي جايين من ايطاليا ان شاء الله، الله يسهل على كل واحد يا ربي، اسبانيا وهذاك الشيء يسهل عليهم الله حتى هما هنايا وعندهم وليدات وعندهم عائلات وبغاو حتى هما. وكاين الناس اللي باقيين jeunes باقيين مجوجين ما والو، حتى هما مساكن حتى هما يجيو يستافدوا. Voilà، والله يعاون كل واحد باغي يدير شي حاجة، بغي يوصل، الله يعاونو. شكرا سي خالد، شكرا لك بزاف الله، شكرا لك بزاف على المعلومات اللي عطيتينا بعدا. ولا البنات الفيديو ديالنا غادي يسالي هنايا، كنتمنى نكونوا فدناكم ولو غير القليل، واللي فدناه يرحم غير الوالدين ديال خالد، يقول الله يرحم ليه الوالدين. هادشي اللي بغينا منكم. وشكرا لكم بزاف. وإلا عجبتكم القناة زيدوا تابوناو فيها، والمزيد من ال like والتعليقات. كما قلت لكم ما تردوش، الا عندكم اسئلة خليوهم لينا في les commentaires باش حنا نعرفوكم شنو بغيتو بالضبط باش نجاوبكم عليه. وكنقول لكم بسلامه الى فيديو قادم ان شاء الله.